احنا هنقدم على قد ما نقدر كل التسهيلات اللي تساعد على ان انتوا استثماراتكم تنجح وتجيب النتائج المرجوه. ولكن انتم كمان اتحركوا معانا، يعني لما بسمع 2030 رغم ان هي ممكن حد يقول دول 5 سنين، لا احنا ما عندناش وقت اكتر من كده. حتى في المعدلات اللي انت كامل طرحها في عدد الارصفه او عدد الكيلومترات لا احنا ما عندناش ان احنا نستنى 4-5 سنين لو امكن. واحنا نساعد بده ونسند، لان احنا كل ما بناخد فرصه بشكل بدليل. انت بتقول ايه؟ احنا لما كنا بنتكلم على مينا السخنه صح، قلتوا ان يعني نعمل على مرحلتين. طب لما خلصنا المرحلتين تكلفتها دلوقتي لو احنا خدنا القرار ده دلوقتي تكلفتها هتبقى كام؟ ثم هفقد فرصه للناس اللي هي التسويق المبكر، ان الناس بتشوف ان في حاجه موجوده فتيجي زي ما انت بتقول دلوقتي في اقبال على الكميه كلها. يعني انت المفروض تقول ايه؟ احنا بندور على او هنفكر في حاجه اخرى عشان نعزز من قدراتنا. مش هطول عليكم، انا سعيد ان احنا بنحقق ده. وبقول للمصريين اوعوا تفتكروا ان في عمر الدول المدد اللي احنا بنتكلم عليها مدد كبيره. يعني تقريبا كل الكلام اللي اتقال ان تم مضاعفه خلال ال10 سنين الارقام، مش كده يا كامل؟ تمام يا فندم. تقريبا مضاعفتها عدد السفن كده. بس خلي بالكم المعدلات دي هتزيد السنين اللي جايه بنسب اكبر من كده. طب ليه؟ لان احنا كل ده كنا بنحاول ننجز. دلوقتي احنا في نهايه الانجاز، مش كده؟ يعني خلاص الموانئ ابتدت تبقى موجوده، السكه الحديد ابتدت تبقى موجوده، الطرق والمحاور ابتدت تبقى موجوده، الطاقه بقت موجوده، الحمد لله. فانا عايز اقول ان احنا ماشيين بشكل جيد، ومعدلاتنا ونمونا ان شاء الله هيزيد اكتر من كده. والتحدي ده اللي احنا كنا فيه وما زلنا موجودين بيه ما نجحناش فيه الا بالله سبحانه وتعالى، وايضا بدعم المصريين. دعم المصريين وتحملهم وصبرهم. وانا عايز اقول ان هي بلادنا محتاجه مننا كده، ان احنا نبقى مستعدين للبذل والتضحيه، يمكن عشان في يوم من الايام نحقق انجازات تعود بنفع علينا وعلى الاجيال القادمه.